كانت قلوبهم وكذا أعينهم أضعف من أن تتحمل ولو للحظات ما عانته هذه الأسر، مما زرعه بطش الاحتلال في قلوبهم من ألم فراق الأحبة. In a prison, son died and he is hiding. Absolutely disgusting what is happening to the Palestinian people, and if I can come and show solidarity now and again, then I'm doing a little bit. But you know, I'm a new Muslim, I'm 5 years old as a Muslim. Like every Muslim, Al-Aqsa is in my heart. And if it wasn't for the heroic struggle and resistance shown by the Palestinian people, we would have lost Al-Aqsa and Al-Quds a long, long time ago. So, you know, I salute their heroic resistance, I salute their bravery, their courage. Every day for them is a day of action, a day of resistance. By surviving 24 hours under the thumbscrews of the jackboot Zionist state, that is an act of resistance. I salute them. رسالة الأهالي هنا كانت واضحة. كل هذا لا ينال من إرادة هي أشد من الجبال. رسالتهم كانت: قولوا لمن ترونهم خلف البحار لا نريد سوى حياة الأحرار. أهم نتائج هذه الرحلة أننا وجهنا رسالة لكل من يريد أن يتضامن معنا أننا ننتقل الآن من مرحلة الكلام، من مرحلة التعاطف، من مرحلة الحديث إلى مرحلة الواقع العملي، إلى النزول على الأرض، إلى العمل على الأرض، وإلى ابتداع أفكار خلاقة، أفكار جديدة، أفكار هامة جدا من أجل كسر هذا الحصار ومثلها دخول السفن، القوافل، ولماذا لا تكون الطائرات في المستقبل. قبل الوداع وزعت على أحرار ما خلف البحر جوازات سفر فلسطينية تعاملوا معها كما لو كانت منحا أو جوائز أو أوسمة. I am now an official Palestinian and I am greatly honored. Thank you. Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! Free Palestine! كان وداعا حارا بين غزة وأحرار ما خلف البحر. لقد تجمع الأهالي مرة أخرى لوداعهم ووداع إحدى الأسر الفلسطينية التي قطع الحصار أوصالها، ووداع طفل مزقت شظايا صواريخ الاحتلال ساقه ثم منع من العلاج، فقصد البحر ليدشنه مع آخرين خطا بحريا حرا بين غزة والعالم. لقد ودع أهل غزة السفينتين لكنهم لم يرجعوا إلى بيوتهم. لقد ظلوا أماكنهم ينتظرون أملا في رؤية مزيد من سفن الأحرار.